أدري سما الشعار مكتظه نجوم وكل يقدم للرجال الهرايد وأنا ولد ماضي مع الشعر زي زوم ربع العواسة والجزائي العوايد معليك الزود. بداية أن أمسي بالخير على أساتذتي لجنة التحكيم وعلى الحضور داخل مسرح شاطئ الراحة وعلى الحضور أمام الشاشات ورحب بالضيوف الكرام ورحب بالحاضر من الأردن شيخ قبيلة العيسى الشيخ طلال صيتان الماضي شرفني حضورك الراحة. أنا رسالة عروس الشرق للأمة دامي ولدها الذي يعرف خوا فيها أم اليتامى الصبورة صلبة الهمة مزبن شعوب تعنيها مآسيها وترابها حضن للي شاكي همه رغم الفقر تطعم المحتاج بيديها دايم تقول الغناها صبر يا يمه وتدور الستر عند عيون ناصيها دايم تقول الغناها صبر يا يمه وتدور الستر عند عيون ناصيها بالحد واقف ولدها مشمر كمه أي نفس عطشة أمن بيديه يسقيها ياخذ يدين الطفل بيديه ويزمه والبندقية لجل ما يخاف يخفيها ياخذ يدين الطفل بيديه ويزمه والبندقية لجل ما يخاف يخفيها يا من بهلي هدر وحش الغدر دمه كم جرح مسلم تعافى في مشافيها في صبرها الجم تخفي ظروفها الجمة تحملت مع تعبها ظرف لاجيها أحد وفت ذمته وحد بلا ذمه كم توم بطن ما هي توم بمباديها أحد وفت ذمته وحد بلا ذمه كم توم بطن ما هي توم بمباديها البعض صار يتناثر وسطها سمه وده خرب منها يهدم بانيها ما يدري انه يرد السم في فمه الموت موت الذي بالشر ينويها حنا لها حنا لها حرار ما نرضى عد القمة مثل الجبال ارتكزنا في ضواحيها لو ما بهل النسيم الطيب نشمه يا نعمة الله مدام الأمن كاسيها سلامتكم.